مساء الخير عليكم، مرحبا بكم، soyez les bienvenus. دونك اليوم نروحو نديرو رولي بالبطاطا مع السلق. نروحو ديريكت نشوفو طريقه التحضير. هنا عندي 3 حبات تاع البطاطا، راني عصرتهم à l'avance. Je les ai bien pressés. 3 pommes de terre. ودوكا نروحو نضيفو بصله، un oignon, شويه معدنوس، un peu de persil, مغرفه صغيره تاع الملح، une cuillère à café de sel. هنا عندي التوابل، عندي الثوم مرحي، فلفل الكحل، شويه لي زيبيستاش تاع البولي تاع الشاورما، ونضيفو 2 مغارف كبار تاع الفرينه. دونك دي زيبيس poivre noir, de l'ail et des épices spéciales shawarma et 2 cuillères à soupe de farine. واخيرا نضيفو 2 حبات تاع البيض، 2 œufs entiers. هنا ندير 2 مغارف كبار تاع لا كريم ليكيد، كريمه سائله ولا كريمه طازجه، ولا ما عندكمش تقدروا ديروا على بلاص الياغورت ناتور، سينو ولا ما عندكمش الياغورت الطبيعي ديروا شويه تاع الحليب. دونك اون اجوت 2 كويير سوب دو كريم ليكيد و دو ياغورت ناتور. هنا عندي البلاطو ديالي دهنتو، دونك لازم يكون البابي كويسون، اوبليجي ورق الطهي يكون في هذه الوصفه، سينون سي با لابيل ما ديروش هذه الوصفه. نروحو ندهنو البابي كويسون ديالنا بالزيت ولا دهن، ونديرو شويه شيدر باش يعاوننا ما يتلصقش الغولي ديالنا. دونك dans notre plat on va mettre du papier cuisson et on va bien étaler du cheddar. Voilà. ونروحو نديرو الغولي ديالنا يطيب. الفور ديالي راه شعلتو à l'avance. دونك نخليه يطيب 180 درجه او ميليو. ودوكا نروحو نبريباريو الحشو ديالنا. هنا عندي الزيت، بصله، دونك دو لويل، ان اونيون، ان بوتيت اونيون، بصله صغيره شويه، مغرفه صغيره تاع الملح، une cuillère à café de sel, des épices. عندنا toujours des épices تاع شاورما، فلفل الكحل، الثوم مرحي. دونك pour les épices تقدروا ديروا واش حبيتوا، المعدنوس bien sûr. Donc on a des épices poivre noir, des épices spéciales poulet, de l'ail et du persil. دونك كي البصل ديالنا يطيب بيان لازم يولي كراميليزي باش يجي بنين. نروحو نضيفو السلق ديالنا. دونك الكميه اللي حبيتو، واش حبيتو ديرو شويه تاع الماء، ونغطيو السلق ديالنا ونخليه يطيب بالعقل، داكوغ، بتي فو. دونك on ajoute des épinards et on va couvrir et laisser cuire à petit feu. هنا عندي كي يطيب خلاص السلق ديالنا، عندي دو ياغورت باردون دو فروماج طارتيفري، هذا كيجي كيما كيري، ونضيفو الفروماج نورمال، الجبن الطازج. دونك on a du fromage frais et du fromage fondu. دونك on mélange bien. ولا حبيتو ديرو كاش اضافات ديرو فروماج شيدار ولا عندكم واش حبيتو يعني باش يجي بنين اكثر. هنا الغولي ديالنا راه طاب، دونك ليسونسيال راه تحمر في الكوتي هذاك وين كاين ورق، وين لاصق مع ورق الطهي، سي سا ليسونسيال. هكذاك سخون نروحو نديرو الحشو ديالنا. دونك اون روتير نوتر غولي، on va ajouter notre farce, il doit être chaud. On va bien étaler notre farce. دونك ابري نروحو نروليو الغولي ديالنا هكذاك سخون بشويه شويه. دونك نروحو بالعقل برك. اي لا دونك هنا عندي المرقاز
شويه برك ماشي حاجه. دونك بور دوني ان غو باش يعطي الغو الغولي ديالي. سينو تقدروا تشونجيو ديروا البولي ولا لا فيوند هاشي، سي او شوا. سينو تخليوه هكذاك ولا ما عندكمش ماشي اوبليجي. ديجا كاين الفرماج سي ديجا هكذاك ils vont manger. دونك يحبوا بزاف الفرماج لي زونفون. ودوكا نروحو نروليو شويه شويه. on va enrouler doucement petit à petit سبعقل برك comme ça on va pas casser notre roulé. دونك شحال من مره هكا يكون عندنا السلق في الدار ونا با ترو ديدي باش نديرو به بالغري كاين دي غوسيت مي باش ياكلوه كاع في الدار ياكلوه الصغار سي ان بو ديفيسيل. نقدروا نديروه اومليت نديروه في البصل نديرو بصله طوماطيش افيك دي زوي كل مي كوميم ما ياكلوش بزاف هكا. on va le camoufler avec le batata et comme ça ils vont manger. دونك اون فوا كي نرولي خلاص الرولي ديالي نعاود نحطوه فوق بابي كويسون باش يعاونني بركا سي با اوبليجي باش يعاونني كي نشدو. اي نردو الفور ديالي نردو نديرو جو في ايطالي شويه تاع الشيدار ولا عندكم سينو سي با اوبليجي. ما على بالي الشيدار ماشي توجور كاين في الدار. ابري نديرو نردوه الفور ديالنا نحمر شويه اي سي تو. دونك on va remettre notre roulé au four. On va le faire dorer un peu et on va étaler du fromage cheddar et c'est bon. Donc c'est une recette facile يعني ما تديش بزاف الوقت. en plus elle est économique ما كاش بزاف يعني حوايج غاليين. سي جوست الفرomage يعني اون جينيرال ماشي حاجه تقدروا تشريو فرomage هذا كاين دوكا دي شوا جوست هكا بور لي زونفون ياكلوا لي ليغوم شويه. هنا je vais étaler un peu de coriandre. c'est pas donc لا حبيتو يعني. Voilà donc le roulis ديالي راه طاب سي بون. تحمر بيان vous voyez la couleur elle est dorée. دونك نقطع لكم ان مورسو تشوفوا في الداخل كيفاش جا. يعني جا بزاف بنين de toute façon كلاوه كاع ما بقى والو. ان شاء الله عجبتكم هذه الوصفه ان شاء الله تجربوها سي الكا ولا جربتوها يعني ما تنساوش ديروا تعليقات تخليوا دي كومونتير تقولوا يعني وعلى تقولوا كيفاش جاكم هذا الرولي ولا جربتوه باش هكذاك الاخرين كي يشوفوا التعليقات يروحوا يديروا يسيو هما ثاني يجربوا الوصفه. فوالا نتلاقاو تري بيانتو بور دوطخ روسيت ان شاء الله يكون يعني بوكو دو روسيت ويكون ثاني بزاف البارطاج بارطاجيو لي روسيت ديالي بارطاجيو لي فيديو باش يكون رد تفاعل. فوالا اي نو زونكوراجي شويه باش نديرو دي روسيت بوكو دو روسيت بوكو دو فيديو. فوالا نخليكم دوكا ونقول لكم نتلاقاو قريبا ان شاء الله.